اجي نتكلموا على ملي تكلمنا على المشي وتكلمنا على ان المشي ماشي مجرد انك تمشي واحد المسافات طويله، ولا ان ما عندك ما يدار تقول ان من خرج من الخدمه اجي نمشي على رجلي، او لا غادي لواحد الصخره ما بغيتش لومبوتياج وغيرها وما كاينش فين ستاسيوني اجي نمشي على رجلي. مي قلتي الحركه ديال المشي ديالنا اننا خاصنا نحركوا يدينا ونحركوا رجلينا وحنا غاديين مزيان. الحاجه كيف قلتي عطيتي مثال بحال العسكر ديالنا ما شاء الله هنا على المعده او الكرش ديالنا، واش خاصنا فعلا حتى هي نزيروها وحنا غاديين في الطريق او لا عادي؟ كيفاش البطن كيفاش غيكون والتنفس ديالها مع الذات ديالنا؟ تري بيان. هاد العمليه ديال التنفس بالنسبه للبطن ديالنا راه كيديروها في رياضات اليوغا، هو انه كيحاولوا يخدموا لك لا ريسبيراسيون ديالك باش يوصلوا لك الاكسجين لي زورغان ديالك اللي هما الكبده والكلاوي والمعده. اللي الكرش ديالك كيفاش خصها تكون هنايا؟ خصها الكرش ديالك تكون مجموعه في الوقت اللي نتيا كتجر لا ريسبيراسيون ديالك. داكوغ، كتجر لا ريسبيراسيون ديالك، يعني الوقت اللي كتجمع نفسك اكزاكتومون كتجمع النفس ديالك. كان داك الاكسجين اللي كندخل نحاول ندخلو لداخل، يعني فاش كندير نحاول ما نجمعش كرشي، نحاول نفخ كرشي باش يوصل لي الاكسجين لتحت، عاود منين خوي نعاود نجمع كرشي. هذه طريقه مزيانه اللي كيديروها الناس في لامارش باش كيحيدوا بها هذاك التوتر وهذاك لو ستريس وكينشطوا بها الدوره الدمويه. انا عاود نشرحها، هو انه ملي كدير عمليه شهيق كتنفخ الكرش ديالك وانت غادي كدير حاول داك الاكسجين كديرو ويوصلوا لداخل، ماشي تجروا غير من نيوفك وتخليه حاصل في صدرك، خليه يدخل لداخل. حاول تحس به لداخل، باش تحس به لداخل حاول تنفخ كرشك باش تقدر تجر الماكسيموم ديال الاكسجين. ومنين تبغي تدفع زافير حاول ديك الساعه تجمع الكرش ديالك تدخلها لداخل، وديما الصدر ديالك واقف. هاد العمليه جميله، ما يمكنش نديرها وانا غادي كنهضر في التليفون او انا كنهضر ولا كنشوف ادغوات. خصها فريمون تكون لا كونسونطراسيون ديالي مع لو بيبي ديالي اللي هو الجسم ديالي. هذاك الطفل اللي فيا صغير خصني بحال ملي كيكون عندك شي دري صغير تو كونسونطري معاه، لا بلاتي خصو يدير هادي عندك، لا عندك ما يديرش هادي. الجسم ديالك خصك تكون هو كيحس بك بلي انك نتايا راه كتريتيه بون مانيير زوينه، كتخدم معاه مزيان. وهادي ماشي لا بلاتي و سي با غراف، المهم خرجت من الخدمه مشيت من هنا حتى للدار بشويه عليا كذا. هادي سي تري امبورطون. وإلا درتي هاد القضيه هادي راه غادي يبدا تعرق، غادي تحس بالجسم ديالك كيتعرق، غادي تحس انك عييتي، تحس بالوجه ديالك تزنق. يعني شوف ملي كنديروا سبور وكيتزنق لينا الوجه ديالنا سا فيدير كو سيدير اون بون سيركولاسيون دو سون. فوالا اكزاكتومون الدوره الدمويه دارت مزيان، خرجنا هنايا. وهنايا ملي كتسالي كتقول سيونس ناجحه، حصه ناجحه، لان قدرت انني نحيد هذاك لو ستريس، نحيد هذاك التوتر، نحيد هذاك العياء. اما جميله بهذه الطريقه اللي كنقول لك سوا سور اي سيغتان كو مني غادي دير هاد لا مارش بهذه الطريقه راه تجي للدار عيان، تجي فاتيكي، رجلك ضارينك، لي موسكل ديال رجلك عياو، انت كتحس براسك عيان، بحال اللي مشيتي تسخرتي وصافي. نعم فهمتيني. اما كديرها بطريقه صحيحه فعلا كتستافد الاعضاء. شحال ديال الوقت خاصنا في لا مارش الصحيحه باش بين 30 و 45 دقيقه؟ ما خصش تفوت بين 30 و 45 دقيقه لا مارش باش يبقى الجسم ديالك قادر انه يدير داك لا مارش ديما. نعم سا سي غيان، ما كتعني لك حتى شي حاجه الا درتي ساعتين، نعم الا درتي 3 سوايع، الا درتي ساعه ونص، الا درتي كذا، الا درتي 45 دقيقه بهذه الطريقه اللي كنقول لك، فانك نتايا حياتي شاك جوغ او لا حتى هي 3 ايام في السيمانه. شحال الانسان اقل حاجه تقدر ديريها 3 ايام في السيمانه، قدرتي دير يوميا راه مزيان. فهمتيني. غير الا درتيها بهذه الطريقه 45 دقيقه فانت حسنتي من الدوره الدمويه ديالك، نشطتي الدوره الدمويه ديالك، خدمتي لا ريسبيراسيون في الجسم ديالك، خدمتي لي زارتيكولاسيون ديالك اللي هما المفاصل، داكور، والعضلات ديالك حتى هما. واحسن حاجه درتي هو قاديتي لو ريتم كاردياك ديالك، لان الانسان ملي كيجلس ما كيبقاش يدير الرياضه كيجيو هادي تخوبل ديال القلب، كيطلع في الدروج قلبه كيبدا يزداح، كيدير ايفور صغير قلبه كيبدا يزداح، كتكون الماكله ديالو ما مقاداش، النسبه ديال الدهون كتكون عنده طالعه في الجسم ديالو. ولهذا
هذاك لا مارش الدور ديالو كتساعد على الحرق بيان سور كتساعد على الحرق، بيان سور كتساعد على الحرق، ولكن انا خصنا نعرفوا بان الوضعيه اللي فيها انا او نسبه الدهون اللي عندي واش غير لا مارش بوحدها كافيه او لا خصني ندير لو سبور، فهمتيني؟ هذا سؤال كيسولوه بزاف ديال الناس. لو سبور عنده واحد الدور كبير في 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 لاميليوراسيون ديال الحرق ديالنا، ديال الحرق ديالنا اللي هو كنسميوها لو ميتابوليزم. عنده دور كبير، لان فاش ما كنكونش كندير لو سبور اوتوماتيكمون لو ميتابوليزم ديالي كيتقال. سيرتو بحال دابا الناس اللي كيكون عندهم مثلا ديبرسيون كيشربوا هذوك الدويات ديال ديبرسيون، هذوك الدويات اوتوماتيكمون ملي كتاخذهم كيديروا لك كينعسوا لك الميتابوليزم اللي عمليه الايض ديالك كتقال في الجسم ديالك، وملي كتقال عمليه الايض يعني هنا كيولي الاحتباس ديال الماء، كيولي نسبه الدهون كتطلع بزاف، الدقه ديال القلب كتولي كتطلع عندك دغيا في ايفور صغير، ولهذا الناس خصو يردوا بالهم. وانا وشي ربما علاش كينصحوا حتى الاطباء النفسيين او غيرها ان الانسان تيقول له خاصك دير شويه ديال الرياضه، خاصك تخرج، خاصك بزاف ديال الحاجات، لان كل دواء حنا كنعرفوا كل دواء كيقدر ان يكون عنده واحد الايجابيات وكيكون عنده سلبيات ولا بسيطه. هادشي علاش النمط الغذائي كيكون مهم، النمط الحياتي ديالك كيكون مهم. شوف الدواء يعني مهم، الدواء ماشي خايب، الدواء مهم، ولكن راه انا كنقول شي حوايج كيمشي معاها. ولكن جميله راه باش نشرح لك واحد الحاجه، الدواء مهم في ديك الحاله اللي وصلتي ليها نتايا. صح. يعني انت كون تهليتي في الجسم ديالك وكنتي كتريني مزيان وكتاكل مزيان، راه ما توصلش لهذاك ليطا. وانا كنقولها قلتها لك قبيله، سواء كتختار لراسك واحد 3 ساعات في السيمانه على الاقل. نعم 3 ساعات وكتخصهم وكتقول انا غادي نمشي نشوف راسي، بحال اللي كتوقف مع المرايه وكتقول انا غادي نشوف راسي. بحال اللي كندير واحد الميزاجور راسي، خويا راسي نحط التليفون. وهذه 3 ساعات في السيمانه، عرفتي شحال من ساعه كاينه في السيمانه؟ 3 ساعات ما تقدرش دير فيها سبور وصافي. انت الا بغيتي تقول لا، بغيتي تخلق اعذار، غتولي واحد ديك الاعذار غتجبد لي حيت نهار اللي كيولي المرض عندك غتولي بزز منك، خصك تمشي للطبيب. نعم ويلا خرج للطبيب الوقت ديالو. كيقول لك الطبيب عندك رونديفو مع هادي كتم غادي كتجري ل 11 خصك تكون في العياده عند الطبيب. علاش؟ لانك نتايا مشيتي دون لوبليغاسيون، مشيتي ونتايا محتاج خصك تمشي لو سبور. ولهذا كنقول علاش اخويا غادي نمشي انا عند الطبيب وانا مستريسي، ندير الطبيب راسي في الدار وانني نتريني، ناكل ماكله مزيانه، ناكل ماكله متوازنه، حيت الجسم ديالنا جميله كيكون بخير غادي مزيان. كنبداو حنا لا ناكل السكريات، ناكل هادشي ديال الدهون، كنبداو نكثروا من الماكله ادغواتي اغوش، كنخربقوا وما كنتحركوش، والجسم كيتعامل معك كيقول لك وا سي با غاف. بحال شي واحد كيقول لك انا على الشيطان، عرفتي ملي كتدخل الدار معطل كتبدا تقول لك الوالده ولدي وانا على الشيطان، غتولي داير حتى شي نهار كتجيب شي صداع ولا كتجيب شي حاجه عاد كتبدا تقول امي انا ما كانش كاع خصني ندير بحال هكا، لان الجسم ديالك كيبقى صابر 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 حتى كيعطيك شي سينيال. فهمتيني؟ انا نعطيك غير واحد الحاجه هي حنايا فيها دابا هاد التغيرات المناخيه اللي كتوقع، بحال دابا كنخرجوا من الصيف كندخلوا للخريف، راه الا ما كانش الجسم ديالك صحيح راه غادي يشدك الرواحه، تشدك السخانه، غادا تعطس لاليرجي، يوليو بزاف ديال الحوايج. علاش؟ لان ملي كتكون المناعه ديالنا قويه كنقدروا اننا نتغلبوا على اي حاجه كتهدي. دليل على انه كورونا الناس اللي كانوا صحاح والمناعه ديالهم كياكلوا ديما ماكله طبيعيه ما تقاسوش، وتا ملي جاتهم كورونا ما كانتش قاصحه عليهم قليله. اكزاكتومون. ولهذا هذا هو الدور ديال الجسم ديالنا حنايا. ملي كنعطيوها شي حاجه راه كيقول لك من جد وجد ومن زرع حصد. الى زرع حصد وجد. فوالا دونك تنتكلموا رفقات الكوتش ياسين، كوتش رياضي اللي اليوم معنا تنتكلموا على الرياضه والاهميه ديالها في هذه الوقيته من السنه. اكيد تكلمنا على الاهميه ديال المشي هكا باش نشجعوا حتى الناس اللي ربما كيف كنقولوا ما كيكونش عندهم، نقدروا نقولوا ما كيكونش عندهم وقت او شي حاجه من هذا القبيل، نقدروا نقولوا يقدروا يبداو بلا مارش بالطريقه الصحيحه كيف ذكرتي ياسين. ولكن الناس ربما اللي باغا تحافظ على الصحه ديالها، على المزاج او لا المورال ديالها، الناس اللي باغا تنزل الوزن، شنو الحاجات اللي خاصنا نبداو بها؟ يعني جمعت راسي انا راه باغا ننزل الوزن، دونك شنو الحاجات اللي خاصنا نبداو بها؟ سوبر. اول حاجه يقدر يبدا بها الانسان هو ما تدخلش في ريجيم حاد وما تدخلش في دي سيونس دو سبور اللي هما انتونس.
نبدا بلا مارش كيف ما قلت لك، نبدا واحد 30 دقيقه ديال لا مارش، 35 دقيقه، وهذاك لا موتيفاسيون اللي شداتك نتايا اللي حيت واحد لا ديسيزيون واحد القرار كينزل عندك في الدماغ ديالك كتقول لو كور ديالك كيقول لك صافي ترجل معايا اليوم خصك تبدا لو سبور. نبدا لا مارش واخا نحس براسي انني درت 30 دقيقه والجسم ديالي قادر انه يدير ساعه، نستوبي الجسم ديالي. وهنايا كنسميوه هنايا فين كان نقدر نقول انا واحد كيدير لو سبور بون مانيير تري انتيليجون، بعقلانيه انه كيبدا لو سبور ديالو 30 دقيقة كيحبس كيمشي كيرتاح كيتنفس مزيان، ومن بعد كيجي الحصة الثانية كيدير فيها 35، الحصة الثالثة 40 دقيقة، حتى الجسم ديالك كيحس بك بلي انك اشاك فوا غادي معاه بشوية بشوية. وهذه الطريقة هذه كتخلي ان الجسم ديالك كيبدا ياميليور راسو بشويه بشويه. انا اوجوردي دابا كنهضر على العيالات النساء داكوغ، كيفاش خصها تبدا بواحد 30 دقيقه ديال لا مارش، وكل مره تزيد شويه. ولكن اهم حاجه بالنسبه للنساء الا بغاو يبداو لو سبور من بعد هذاك 30 دقيقه ديال لا مارش اللي كيديروها في الاول وكيخدموا شويه الدقه ديال القلب ديالهم والدوره الدمويه، يانفيستيو في لو رونفورسمون. وحيد عليا هذه القضيه اللي كتقول لك شي وحده حقا الا درت تقويه العضلات يتنفخوا ليا العضلات، ما كاينش هادشي. هذا فورما رجاليه كيف كيقولوا اوجوردي كنقولها ديما وكنعاودها سيونتيفيكمون علميا اكتشفوا بلي انه المراه من بعد 30 عام كتفقد من 5 حتى ل 10% من الكتله العضليه ديالها، وهذا الشيء هذا كيأثر ليها على المفاصل ديالها اللي هما الركابي اللي هما الظهر اللي هو الكتاف السيرفيكال. هذا الشيء كامل من بعد 35 40 عام كتبدا المراه كتقاس في المفاصل ديالها. ولهذا تقويه العضلات عندها دور كبير انها تبعد عليك هذه المشاكل هادو باش ما تطيحش في المشكل ديال لي شوك اللي كيجيوك في المفاصل. ندير شويه ديال الكارديو داكوغ كيف ما قلت لك لا مارش، ومن بعد نبدا ندخل تقويه العضلات. وتقويه العضلات جميله تري امبورطون، ما تنزلش على 2 مرات في السيمانه، ما ننزلش على 2 مرات في السيمانه، ما نفوتش 30 دقيقه. نعم 30 دقيقه، وكل حصه درت فيها تقويه العضلات نخدم واحد المنطقه معينه، ماشي غير نبقى نخدم مثلا ندخل لاصال خدمت شويه ديال الكتاف خدمت شويه ديال الظهر، كل منطقه نخدمها بوحده باش هذاك العضلات يستافدوا ويعطيونا واحد النتيجه اللي هي كان اللي نحس بلي ان العضلات ديالي تجمعوا ونحس بهذاك لو رونفورسمون اعطاني في الجسم ديالي، لان كل عضله كنخدموها والا هي ريسبونسابل على واحد لارتيكولاسيون اللي هو المفصل، وكتحميني انني نطيح في المشكل ديال هذه. لان اوجوردي ولينا كنمشيو كنشوفوا بزاف ديال الناس ولا بزاف ديال لي فيزيت. بحال ديغنيغمون درنا واحد الفيزيت عند واحد الطبيب اللي معروف ديال العظام، قال لك كيوصلوه يعني تقريبا واحد 75 80% ديال النساء من بعد 35 عام عندهم مشاكل ديال الظهر ومشاكل ديال الركابي. السبب ديالهم هو انه الضعف ديال العضلات داكوغ، يعني هاد الضعف ديال العضلات كيأثر لك من بعد على المفاصل ديالك. ولهذا تقويه العضلات عندها دور كبير باش نحميو اول حاجه ليزارتيكولاسيون ديالنا، ولا مايور دي شوز ملي كتكون عندنا العضلات ديالنا صحاحين كتكون عندنا اون بون سيركولاسيون دو سون كدور في الجسم ديالنا، لي فيتامين لي مينيرو كيكونوا شادين في الجسم ديالنا مزيان اكزاكتومون، كنستافدوا كل هذه النسبه ديال الاكسجين في الجسم ديالي كدور مزيان، الدم في الجسم ديالي كيدور مزيان. وهنايا انا كنقول حتى المناعه ديالي كتكون قويه. ملي كيكون عندك ضعف في العضلات سي سيغ اي سيغتان ديما عيانه، ديما فاتيغي، ديما راسك كيضرك، ديما كتطلع في الدروج كتشدك سخفه، وهذا الشيء جاي من الضعف ديال العضلات. نعم. نسول واحد المساله، ملي تنتكلموا على الانسان انه غيبدا الرياضه ديالو، هذا كنتكلموا مع الناس اللي ما عمرهم مثلا داروا الرياضه، الوقت المناسب ليها بحال مثلا كسيدات او ساده ايضا اللي غيبغي يبدا الرياضه يقولك خليني حتى لاخر النهار باش ندير الرياضه وندير الدوش ديالي وندخل نعس باش ما نحسش بالعيا. الناس اللي يلاه تيبداو كتشوف مناسب لهم الليل او لا في الصباح؟ من الاحسن في الصباح. علاش؟ لان هاد الناس اللي كيكونوا يلاه يبداو ديجا هو باش بغى يبدا لو سبور حتى وصل لواحد النيفو ديال لا فاتيك، عيا بزاف، الجسم ديالو ترهق، كان كيحس بالسخفه كما قلت لك الصباح. علاش؟ حيت كتكون
في الطوب ديال الانرجي ديالك. يعني الجسم ديالك حنا ديما ملي كنوضوا في الصباح كنكونوا اون فورم. تقدر تاخذ مثلا واحد 3 ديال التمرات باش تحرك شويه لو كور ديالك، تعطيه شويه ديال لو سكر ناتورال، وتبدا واحد الحصه ديالك اللي ما تعداش 40 45 دقيقه ياك. ديك الساعه تمشي للخدمه ديالك او لا تباشر العمل ديالك فين ما كنتي. هذا بالنسبه للناس اللي باغيين يبداو. هذه ما كانش عندك الوقت داك الصباح راه يمكن لك دير العشيه، سوف كو العشيه تقدر تبدا لي سيونس الاولين ومن بعد كتولي كتعجز، لان كتولي كتبدا تقول عرفتي اليوم ساليت الخدمه مدقداك اخويا شي دوش ونمشي للناس، تولي تعجز بزاف. الصباح ملي كتفيق اون فورم كدير داك لا سيونس. وشنا هو لافونتاج ديال الصباح؟ هو انه ملي كدير داك الحصه كتمشي كتخدم الخدمه ديالك، اون فوا كتدخل للدار في 8 كتلقى الجسم ديالك عيا. ولهذا كيكون عندك لا طونطاسيون انك تنعس بكري. وين نعستي بكري عرف راسك بلي انك نتايا كتساهم انك تاميليوري لا سونتي ديالك بواحد 70 80%. لان بزاف ديال الناس اللي كيعياو جميله واللي كيجيهم الارهاق واللي كتجيهم السخفه واللي كيجيهم بزاف ديال الحوايج في لا جورني ديالهم كيكون عندهم هادشي ديال السخانه الرواح ودغيا كيتقاسوا، راه حتى لا ريكوبيراسيون كتكون عندهم قليله. ما كينعش مزيان، كيبقى شاد التليفون في يدو حتى 12 ونص لوحده الليل الوغ كو غدا في 6 الصباح غادي ينوض. داكوغ دونك هاد لي زابيتود اللي كيطيحوا فيهم الناس كيخليو ان الناس يطيحوا في العياء. وبزاف بزاف بزاف ديال الناس اللي كيعياو بزاف في لا جورني كيكون عندهم مشكل ديال لا ريكوبيراسيون. 12 ونص لوحده الليل عاد كتنعس وانت شاد التليفون في يدك، راه ما تقدر تريني مزيان، ما تقدر تاكل مزيان، ما تقدر تخدم مزيان، وكينوض اصلا ماشي مزيان، فبالتالي ما يقدرش يدير حتى رياضه الا بغى يديرها. ماشي مشكل الا تعطلتي، ولكن اون سيمين توجور كتنعس معطل بالليل، راه نتايا شويه كتكرفس على الجسم ديالك وما يمكنش لك تكون بيناتهم جميله. ما يمكنش لك دير لو سبور ياك وتنعس معطل، لان لو سبور الجسم ديالك راه دار مجهود، وهذاك المجهود باش هو يعطيك عليه واحد النتيجه كيقول لك خصك ترتاحني باش غدا في لا سيونس نكون انا اون فورم. عاوتاني واجد معك. اجي نتكلموا على الماكله. تكلمنا على ان الرياضه بالنسبه للناس اللي يلاه غيبداو زوينه لهم، يعني انهم يبداو يديروها في الصباح. الماكله ديالنا تكلمتي على التمر الصباح، هاد الماكله راه مشكل. فوالا نتكلموا غير باختصار. هاد الماكله عرفتي شناهي؟ انا راه عرفتي ملي كنبدا نشوف بنادم كياكل كنتعصب. نعم، كنقولوا حنا البرد اولا الشتاء كيجيبوا الجوع. كاينه ولا ما كايناش؟ كتسمع هذه الكلمه بزاف، كيقول لك الانسان اني تنجوع. كيف قلتي قبيله ان الانسان كيقول لك واش تا هذا صافي البرد ما فيه ما ندير لا سبور لا والو. هنا الماكله ديالنا الحاجات اللي تنصحنا بها. انا درت السيونس ديالي ديال السبور صباح، مشيت للخدمه ديالي، شنو الحاجات اللي نقدر نفطر بها وتبقى مفيده ليا؟ يعني بروتينات كربوهيدرات صحيه. نعم، بروتينات نقدروا ناخذوا البيض مثلا الصباح. اكزاكتومون، نقدر ناخذ مثلا البيض. ما قدرتيش تاخذهم مسلوق خذوا اومليت، ما ديرش الزيت بزاف. فوالا. وبيان سور الا كان الخبز ديال الزرع ولا توست ديال الزرع او مثلا بحال فلوكون دافوان مثلا كتخلطوا شويه. بحال دابا مثلا تقدر تاخذ فلوكون دافوان ديروا مع اليوم الشوفان ولاو الناس بزاف فوالا كيديروا بيان تا هو لا سونتي، فيه بروتين، فيه كربوهيدرات صحيه مزيان. يعني تاخذوا جوست ابخي هذاك لا سيونس ديالك تكون هذه. انا اللي كنقول واحد الحاجه مهمه خصهم يعرفوها الناس الجميله، زعما الله يرحم لكم الوالدين، ما تبقاوش تاخذوا دي غوبا بالعصاب، ما تاكلوش وانتم مقلقين باش كتبردوا الاعصاب ديالكم. راه اقسم بالله من اخطر الحوايج اللي كيقدروا يضروا بالصحه ديال الانسان هو كيدير عقوبه للجسم ديالو اترافير واحد لي غوبا كياكلهم فيهم بزاف ديال لي صوص، فيهم بزاف ديال الزيت، فيهم بزاف ديال هادي. راك عارف هاد الوجبات السريعه، حيت بوتيتر عصبني المدير ولا عصبني راجلي ولا عصبتني الخدمه ولا عصبتني الحياه، كنمشي لاقرب بلاصه فيها الشكلاط ولا فيها الهادي وكنبدا ناكل بواحد لا فيتاس. اون فوا كناكل داك الانسولين كيطلع صافي كنولي بحال شي واحد كان مسعور ودقوا ليه شبره كنترخى. وهذيك الماكله كلها ما كيستافدش منها الجسم ديالك، كلها كتستوكا وكدير لك بزاف ديال الحوايج، كدير لك واحد لي غولاشمون، كدير لك واحد الارتخاء، كتضرك في الجسم ديالك. ولهذا الناس خصهم يردوا بالهم من هذه القضيه لانهم كيولوا بزاف ديال الامراض من بعد. نعم، هذا ما يسمى بالجوع العاطفي، كنا ديجا تكلمنا عليه. الناس ربما اللي تتقلق او لا غيرها او لا كتعصب وكتمشي كتاكل، وسبحان الله ملي كتكون معصب وكتمشي كتاكل مجرد ما كتسالي ديك الوجبه كتعاود انك تبغي تكوموندي وجبه اخرى. وكنوقعوا في الفخ كثير من مره كتبيني لو كور ديالك عقوبه. صح، مازال نتكلموا في هذه المواضيع. كنشكرك بزاف كوتشي ياسين، داز معك الوقت دغيا، ولكن
مازال غنديروا التحدي ديالنا ديال نشوف واش 20 ديال التعطال. ديال التعطال باش ما تبقاش سمعوا لي تعطلت اليوم اخر مره. فوالا كان عندك سؤال ديال كان عندي سؤال ديال لا ستابيليزاسيون ديال السيده. بون لا ستابيليزاسيون سي ان شونجمون توتال بالنسبه للسيده اللي هضرت على لا ستابيليزاسيون. ملي كنوصلوا للوزن المثالي ديالنا هو خصنا نديروا على الاقل 3 المرات في الاسبوع تقويه العضلات ونخدموا كل منطقه بوحده نطلعوا من النسبه ديال البروتين ديالنا في الوجبات. على الاقل 3 الوجبات خصهم يكون فيهم البروتين. داكوغ خصو يكون فيهم البروتين 3 الوجبات خصهم يكون فيهم بروتين بطريقه اللي هي صحيحه. حاجه اخرى بالنسبه للسيده اللي سولات على لو با دو فونتر اللي هو الكرش من بعد السيزاريان. هادشي ما كيعنيش انه الا تحلات لك كرشك بالولاده راه ما تعاودش كترجع. خص غير تقاد الماكله ديالك وتسيب لي هذاك البلاصه على حسب شحال من بعد ولدتي، واش عام واش 6 شهور واش 3 شهور. الا كانت يلاه فتحه باقه جديده تصبر عليها شويه، خدم لا ميسكولاسيون طوندون نجمع هذيك الفتحه ومن بعد يمكننا نديروا دي موفمون اللي هما سيبلي لهذاك البلاصه. كانت باقا خضراء تصبر عليها واحد شويه وراه الريزولتا راه غادي كتكون. راه عندي دي فام وشفت بزاف ديال الناس اللي خدمنا معاهم بسيزاريان ولا تكرشون بلا وصلوا للنتيجه ديالهم. انا كنقول للعيالات ما تفقدوش الامل راه تو تي بوسيبل. كل شيء راه كاينين دي كال اللي بوتيتر كتقول امبوسيبل. راه ديرنيغمون البارح كنهضروا على واحد السيده راه إليتي تري كونطونت وانا فريمون كنقول لها فريمون برافو عليها لانه بوتيتر كان لو غيف ديالها انها دير لو 10 كيلومتر ودارتها هي راجلها زينب إبادر فريمون كان لو غيف ديالهم وصلوا لهادي. يعني تو تي بوسيبل اي حاجه كنقدروا نوصلوا ليها. ملي كتحط الهدف ديالك قدام عينيك صراحه الهدف ديالك وكتحط برنامج صحيح كيف ما خصو يتحط هو. كنشكرك بزاف الكوتش ياسين.